الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخوتي وأخواتي في هذا الفيديو الجديد من الفيديوهات حول الدروس نتاع الاس اي لي تورسور سينيماتيك. شفنا في الفيديو السابق واحد لانتروداكسيون، اليوم غادي نشوفوا ان شاء الله هذيك لا نوسيون ديال التورسور سينيماتيك اون جينيرال، c'est-à-dire l'écriture canonique, l'écriture générale ديال ان تورسور سينيماتيك واللي تعقلوا عليها وبطبيعة الحال تخدموا بها. شنو ان تورسور؟ ان تورسور سينيماتيك قلنا هو واحد لوتي ماتيماتيك وكذا، وشرحناها مجموعه من الدروس. راه كاين بيان سور ان كور كومبلي لتحت في لا ديسكريبسيون، رجعوا شوفوه اللي مازال ما شافوش باش تحاولوا تتبعوا معنا. التورسور سينيماتيك قلنا هو واحد لو تورسور، غادي نشوفوا لا نوتاسيون ديالو. بالنسبه لهاد لو تورسور كيتنوطا بحال هكذا في de 2 en général، يعني معليش ناخذ مثال de j par rapport à i égale à quoi؟ égale deux choses. La résultante, il y a oméga de j par rapport à i, la vitesse, point p, de j par rapport à i. Et ici on parle de point p. D'accord? Ça égale deux choses. Égale deux écritures. Soit, par exemple, avec, tu vas dire ici, avec oméga de 2 par rapport à 1 égale, par exemple, p suivant x plus q suivant y plus r suivant z, et la vitesse point p, si je parle en général, c'est-à-dire j égale quoi? Égale u suivant x plus v, c'est-à-dire une composante v suivant y plus w suivant z. Oui, tu peux écrire ce torseur, c'est-à-dire tu peux écrire cette écriture, l'écriture vectorielle. Tu vas dire px plus qy plus rz. Ici tu vas écrire ux plus vy plus wz. واحد الملاحظة مهمة هنايا لو بوين، فهنا ما كنكتبوش لو بوين، علاش؟ ولكن هنا كنكتبوا لو بوين. لاحظوا، لان الا ما كتبش ان تورسور بحال هكذا وكتبت البوين ديالو راه غلط، راه كيتحت غلط، ما كاينش. خص لو بوين، خصك تقول لي فين لو بوين ديال لو تورسور. كاين اوتر écriture هذا كيساوي هذيك اللي شفناها l'écriture verticale، c'est-à-dire خصك تحدد لي لا باز. هنايا كتكتب P Q R وكتكتب هنايا U V W، و bien sûr le point راه من. هذا هو لا نوتاسيون ديال ان تورسور سينيماتيك. دابا غادي نشرح حاجه بحاجه وغادي نولي نشرحها. هنايا هاد اوميغا شنو كتسمى؟ هاد الاوميغا كتسمى لا ريزولتونت دو تورسور. اوميغا appelée la résultante du torseur. Les composantes ديالها هما P وهما Q وهما R. La vitesse de P de J par rapport à I appelée quoi? Le moment du torseur. Le moment du torseur. Ces composantes dans la base B, U, V, W. Cette notation-là est indépendante du point où sera exprimé le torseur. C'est-à-dire, هذه ما كنكتبوش هنا le point، كتكون indépendant du point، ولكن كي كتكسبريميها خاصك دير le point ديالك. Cette notation، هاد la notation هي la notation vectorielle. هذه كتسمى notation vectorielle. عندنا l'obligation ديال la précision ديال le point، ضروري ما تسبيسيفي le point. وهاد la notation، هاد la notation هي la notation verticale. هاد la notation هنا خصك تسبيسيفي deux choses، le point و la base فين راك تexprimer. شنو كنقصد بلا باز؟
لا باز هي هذيك لو اكس y لو زد، هي هذه لا باز. خاصك كي دير هاد البريزونطاسيون فيرتيكال خاصك تهضر لي على البوين، وخاصك تهضر على لا باز، خاصك تهضر على لا باز. في راك خدام. نجيو لواحد الملاحظه مهمه في هذا الفيديو، واللي هي اللي خصكم تعقلوا عليها، انه كيل كو سوا لو بوين اللي غادي نكسبريمي فيها en général كنقولوا بلي ان لا ريزولطونت reste constante. لا ريزولطونت reste constante. هنا في هذه الحاله شنو هي لا ريزولطونت ديالنا؟ هي لو فيكتور روتاسيون، يعني quel que soit le point, le vecteur rotation reste constante. Le vecteur rotation reste constant. فهمتوا؟ ديما اللي كنكتبوه كيكون ريزولطونت كيكون كونستون. لو مومون هو اللي كيتغير. كي نغير لو بوين باغ اكزومبل، ندير مثلا هنا واحد لو بوين ان، ماشي هو لو مومون بوين. فهمتوا؟ واش تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ لو مومون فواحد لو بوين بي ماشي هو لو مومون فواحد لو بوين ان. هنا لا فيتاس فواحد لو بوين بي ماشي هي لا فيتاس. اما بالنسبه لهاد الريزولطونت، كي كتشوفوا هذيك الريزولطونت اللي الفوق، عرفوا بلي انها نو شونج، يعني ان لو كان نجي نكسبريمي هاد لو طورسور فواحد لوطخ بوين مثلا ان، ياك هنايا غادي يبقى كيف كيف. هنا غادي يبقى كيف كيف. فين غادي يكون التغيير؟ غادي يكون غير هنايا. يعني باش نديرو هذه بيان سور غادي نشوفوها مستقبلا، ورحنا شفناها اون جينيرال في الفيديو في الدرس ديال لي طورسور، ولكن غادي نشوفوها مزيان كيفاش غادي نديرو هذا الشونجمون هذا. اذا تفاهمنا على هذه المساله، هذه اللي تعقلوا عليها، ان لا ريزولطونت نو ريست كونستون. باش تفهموا هذه القضيه، مثلا عندي هنايا اوميغا دو جي اي، ياك، وعندي لا فيتيس بوين بي جي اي، ياك، اكسبريمي او بوين بي. هذا الا بغيت ندير له يعني اكسبريميه او بوين ان، شنو كيساوي؟ كيساوي اوميغا دو جي اي، ياك، وهنا لا فيتيس ديال لو ان جي اي او بوين ان. شنو كيساوي هذا؟ هذا شنو كيساوي؟ هذا كيساوي لو اوميغا غادي يبقى بحال جي اي، ولكن فين كاين شونجمون؟ كاين هنا، بحيث ان هاد بيان سور هنا ما كاينش ايغاليتي، بحيث ان هذا شنو كيساوي؟ كيساوي لا فيتيس دو ام لا فيتيس دو بي جي اي بلس اوميغا جي اي فيكتوريال كوا؟ فيكتوريال بي ان، فيكتوريال بي ان. صافي تفهمنا؟ هذا هو الشونجمون ديال البوين. يعني كتكون هنايا بالنسبه لا ريزولطونت ما كتغيرش، ولكن بالنسبه للمومون وي il y a un changement du moment. هذا هو كل ما يتعلق بهذا الفيديو. خصصتو لا نوتاسيون ديال، لان ضروري كتعرفوا هاد لا نوتاسيون. الا ما تعلمتوش هاد لا نوتاسيون بقيت يعني نهار الكونكور، نهار سي ان سي ولا نهار كونكور فرونسي ولا، وبقيت كتدفش عليه، الاستاذ غادي مثلا في السؤال الاول يشوفك الكتابه دايرها غلط، يميك السؤال جاوج الكتابه يعني الكتابه كنهضر على هاد يعني الفورم كيفاش كتكتب، خصكم تعرفوه. راه كاين اللي ما كيعرفش حتى الفورم كيفاش كتكتب. دونك عقلوا على هاد لا نوتاسيون. حاولت انا ندير فيديو كامل على لا نوتاسيون. الفيديو ان شاء الله الجاي غادي نهضروا على لو باساج من نوتاسيون الاخرى، يعني لو باساج نوريكم كيفاش تباسيو من هاد لا نوتاسيون لهاد لا نوتاسيون. باغ اكزومبل نهار سي ان سي عطاك هاد لا نوتاسيون وانت ما موالفش تخدم بهادي، ياك، ما موالفش تخدم بهاد ليكريتور، كتخدم بهادي، يعني كيفاش تفوت من هادي لهادي. وغادي نشوفوا عاوتاني واحد لي طورسور ونشوفوا الكومبوزيسيون ديال الموفمون. اذا كل هذا ما كان في هذا الفيديو، اتمنى ان تكونوا استفدتوا. لا تنسونا من صالح الدعاء والاعجاب بالفيديو اذا اعجبكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، الله يوفقكم.